السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم خوكم زناتي. حاب يوريكم واحد montage fixe. على كل حال انا jamais خدمت به، انا نخدم غير بال coulissant، وشفت الجماعة هكذا بزاف كيما حبيبنا زهير الله يبارك خدم به، عجبني ما شاء الله. وراها جماعة اللي يجيو من عندنا التكزيرت، كريم جا الاخ رابح و partageا كيفاش. والله غير عجبوني الله يبارك وحابين نتعلمهم. انا la première fois راح نسيهم ان شاء الله، انا خدمت منهم ومازلت ما سيتش بهم، وحبيت نوري الجماعة باش يقتصدوا فيهم. الا جاهم غاليين شوية هذوك ال plombs يديروا 10,000 ولا 12,000، ان شاء الله ينفع الجميع. بسم الله. جيبوا كاجا تاع مقنين تكون خاسرة، نحو الشباك هذا واحد الفلقه تاعها، تقطعوا هذا من les morceaux، واحد زوج ثلاثة، هذا ملي تسحقهم قطعوا منه حتى لهنا، راح يخرج لكم هذا زوج هكذا السلك هكذا 3 10، ça dépend انت واش حبيت تهقي. هاهم ليك السلاك هذم تسحقوا، هذا تسحقوا ال plomb وتسحقوا les morillons، هاهم ليكم، وتسحقوا كرمكم الله اللي تنقوا بها الوذنين هذم، تنحوا لهم الصوف، هاهم كيفاش يخرج لكم هكذا، وتقطعوهم morceauات صغار، واحد صغير 3 سنتيم ولا 2 سنتيم ونص، وواحد عنده واحد à peu près واحد سنتيم كيما راكم تشوفيهم فيهم من لهنا. ها ها واحد كبير شوية وواحد صغير شوية. وتسحقوا العقاشات هذوك اللي نجيبهم لكم زوج. هام ليك العقاش الأخضر هذا زوج حبات، هام ليكم. بسم الله نبداو. تحكم السلك هذا خويا وكلاب، تعوجوا شوية لهنا ماشي بزاف، هاولي كيفاش تعوجوا. هاولي كيفاش تعوجوا هكذا، واضح في الصورة ان شاء الله. راني نصور وحدي، ما كاش اللي راه يصور فيا، راني وحدي. ان شاء الله باك يكون خرج مليح. انا حطيت ال portable وعلى ربي. تحكم ال plomb، دخل هذا منه يخرج منه، يلحق لهنا راح يحبس حتى هنايا تغلقوا، كي تدخلوا وغلقوا سقمو سي، لازم يجي bien droit وغلقوا. ها هو مغلوق. ابدا اضرب هذه تاع الكلاب هذه بالعقل، شد هكذا بيدك وابدا اضرب هكذا. ها بسم الله. هو راه يدخل واحد وخطرك الساهل ال plomb galvanisé يمشي به، ما تخافش، ما تحرصوش بزاف باش ما يزيدش la forme تاع ال plomb باش يقعد نقي. ها وليك سي دخلو سوا سوا بلا ما تزيد ال plomb، بلا ما يزيد ال plomb. ها كما راكم تشوفوه، يبقى لكم هذا شوية تاع ال vide، اضربوه هكذا شوية ورجع غلق صاي هكذا، ما يبانش كاع بلي راكب. هاوليك ما يبانش بلي راكب. كي تجبد مضمون، وكي تزيد تخرجوا لهم وحال هاي باينة. نحكموا هذا القطعة الاولى اللي قلت لكم عندها 3 سنتيمتر، دخلوها هي الاولى. بسم الله. ها ومن بعد تحكموا هذه العقاشه، دخلوها، ومن بعد الميريو، ها لكم اخواتي دخلوا، وزيد العقاشه الثانية، هاي ليك. هكذا راه قريب يوجد ان شاء الله. زيد ال morceau الصغير اللي قلت لكم عليه هذا، الصغير هكذا. هانا دخلنا الله يبارك. ومن بعد نديرو الحلقة هنا اللي يحكم فيها الخيط، ندورو شوية ال plomb، دورو شوية السلك هذاك هكذا بالكلاب، روحولو بالعقل، ما تفزدوهش ما تعوجوش بزاف، تجي خدمة نقية ان شاء الله. ها تبداو تغلقوا بشوية، ديروا السلك هذا ال deuxième ولا مسمار، ديروه لهنايا هكذا باش تقعد الدواره باهيه برك، ما تجيش مزيره، باش السلك الخيط نتاعكم ال badeline تركبوه à l'aise وتغلقوا هكذا. اغلق، كي تغلقوا عاودوا رجعوا هذيك ال S، عاودوا فورسيو شوية هكذا باش تجي ال S هذيك تاعها باهيه. Voilà، نحيو السلك تاعكم هذا، نحيوه هاوليك هكذا، سيو سقموه ما تخليوش اعوج، وتغلقوه مليح هنايا حتى يتوش. هاوليك الله يبارك. دركا هذه هنايا كيما حبيتها هكذا، هاي الدور difficile شوية صعيبة كيما الدواره تحبس. حبيتها تجي سهلة، بعد عليها العقاشه هذو، واحد طلعوا الفوق وواحد لتحت، تولي دورك سهلة. ها شبح ب la force، واحد دزها تطلع فوق هذه ركبها بشوية فوق الاخرى، هاي تركب يولي دور rapide. ها هاوليكم اخوتي، ها شاتو كي تحاول تزيرو قدم هذيك العقاشه بشوية، ها يولي يدور بالعقل كيما هو كنتي. ومن الاحسن يجي شوية مرخوف هكذا، بعد تريقلو كيما هو لك. هاي لي على كل حال انا خدمت انا منهم شوية. هاوليك هذا تاع الصو، وخدمت واحد اخر الصباح ما كانش، نسيت باش ندير la vidéo الصباح، معليش تفصلكم ان شاء الله تجيكم سهلة. خدمت منهم قطعه الله يبارك، ان شاء الله يكون خدمة عجبتكم. هاي ليك هاي ليك هاي ليك هاي ليك الله يبارك. هاي خدمة ان شاء الله تكون نظيفة وتكون عجبتكم وسهلة. هاوليك. وكاين اللي درتهم بلا هذه، درتهم directement كيما presque هذوك اللي يتباعوا. هاهم ليكم هذم كيما هذوك اللي يتباعوا هكذا، هذوك مغلفين وباهيين وحنا نتاع الزوالي وخلاص. هاي ليك باينة. شوفوا خوتي هذا كيف كيف تحكم السلك، تعوجو تدخلو منايا، هاو دخلو منا وتغلق شوية هذا تروح هنايا، ومن بعد قطعو، ما تخليش طول بزاف، خاطرك ما ديرش الحلقات هذوك اللي هنايا، ما تخليش طول بزاف، قطعو ودير له واحد البلاستيكه وعوجو خلاص يولي كيما presque هذوك اللي يتباعو. والمونتاج الاخر تكملوه نتوما بالطريقة تاعكم، وان شاء الله نكون نفعنا.